ابغي اسمع كلامك عشان اتزوج، زين؟ صدق؟ إيه. انا ما لا، قاعد لا، لا. اسلم. ها؟ هذا الشيطان اللي قاعد يقول مخك. الشيطان يقول في مخي؟ هي مو قاعد اكذب والله. هو بس بيصير يتم شوية وبعدين بيجي على البيت. بروح يوم واحد هناك ويوم إيه. هني بس. هي بس مرة هناك مرة هني مرة هناك ومرة بس. بس. بس انت دوري لي واحدة حلوة، زين؟ واحدة حلوة. أسود أبيض من كل حد. إيه، أبيض ابغيها بيضة. ما عندها حبوب. إيه. وبعد مو بهذا الكبر. إيه. ضعيفة. الله يخليك والله انت. وبعد طيبة ما تعصب. الله يخليك. وأسنانها وايد بيضة أبيض. أنا اللي أسوي العرس، أنا بس ما بكون نايمة، أنت بتكون نايم. لا لا وين بكون نايم؟ الباب بيكون هاي، تفتح الباب إيه. وتدخل. يا سلام.